لقد أمرنا الرسول صلى الله عليه وسلم بقتل أنواع من الحيوانات ونهانا عن قتل أنواع أخرى من الحيوانات، فما هي الحيوانات التي نهانا الرسول عن قتلها والحيوانات التي أمرنا بقتلها؟ ولماذا نهانا الرسول صلى الله عليه وسلم من قتل النحل والضفدع؟ كان النبي صلى الله عليه وسلم يأمر بقتل الفواسق الضارة من الهوام كالفأر والعقرب والكلب العقور وغير ذلك، وفي المقابل كان ينهى عن قتل بعض الدواب من الحشرات والطيور والحيوانات لما لها من فائدة، كما جاء في هذا الحديث، حيث يخبر عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن قتل 4 من الدواب، والدواب تطلق على كل من يدب على الأرض، وتلك ال4 هي النملة، والنهي عن قتل النمل إذا لم يضر، أما إذا ضر فلا حرج في قتله، مع الاقتصار على قتل الضار فقط وعدم توسيع دائرة القتل في النمل. والنحلة، والنهي عن قتلها لما فيها من المنفعة بصنعها العسل واللقاح وغير ذلك، ولعدم ضررها فليس في قتلها مصلحة. والهدهد، وهو دليل سليمان عليه السلام، ولا يضر ولا يؤذي، وليس في قتله أو صيده منفعة من أكل لحمه لأنه محرم. والصرد، وهو طائر كبير الرأس والمنقار، وله ريش نصفه أبيض ونصفه أسود، وهو محرم وليس في قتله منفعة ولا مصلحة، كما أنه لا يضر، فلذلك ورد النهي عن قتل هذه الدواب. فالهدهد حرمه الله ورسوله لأنه ذكر في القرآن الكريم مع نبي الله سليمان، وهو من قام بإلقاء الرسالة على بلقيس ملكة سبأ، وأمر أن إذا أمسك أحد الهدهد فليكرمه ويطعمه ولا يقتله، ولا حرج في ذلك. أما تحريم النمل لأنه قد نزل في القرآن الكريم سورة كاملة عن النمل في القصة التي دارت بين النمل ونبي الله سليمان عليه السلام، في واحدة من أكثر الإعجازات والمعجزات التي وهبها الله عز وجل لنبيه سليمان، كما سخر له الجن والريح. الجدير بالذكر أن منازل النمل يطلقون عليها مستعمرات نظرا لعيش ملايين النمل مع بعضها البعض. أما النحل قد حرم قتله لأنه ذكر له سورة كاملة في القرآن الكريم، ويوجد منه أكثر من 20,000 نوع وفصيلة، وما تم استكشافه حتى الآن هم 17 فصيلة فقط، ويعد نوع من أنواع الحشرات وليس الطيور. وقال صاحب كتاب الكافي في فقه الإمام أحمد: ولا يجوز تحريق النحل ولا تغريقه، لأن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن قتل النحلة. وقال أبو بكر: لا تحرقن نحلا ولا تغرقنه، إلا إذا كان في قتله غرض مشروع كدفع ضرر أو جلب مصلحة، فيجوز قتله حينئذ. ولكن لماذا حرم الله ورسوله قتل الضفدع؟ وما الحكمة من النهي عن قتلها؟ الحكمة هنا أن نقيق الضفدع يعتبر تسبيحا، كما روى البيهقي عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: لا تقتلوا الضفادع فإن نقيقها تسبيح. الضفدع ذلك المخلوق العجيب الذي قد لا يختلف على حبه الكثير. نعم، كثير من البشر يحبونه، مع ذلك كثير من البشر أيضا يقتلونه، ومنهم من يفعل ذلك بدعوى التجارب العلمية، ومنهم أيضا من يفعل ذلك من باب الاستمتاع بقتل أي حيوان يقابله، وهذه أمور لها مردود في السنة النبوية الشريفة. فعن أبي ذئب عن سعيد بن خالد عن سعيد بن المسيب عن عبد الرحمن بن عثمان أن طبيبا سأل النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم عن ضفدع يجعلها في دواء، فنهاه النبي صلى الله عليه وسلم عن قتلها. وقد حرم رسول الله صلى الله عليه وسلم أيضا قتل طائر الصرد، وذلك لأنه من الجواثم، ويتكون من أكثر من 31 فصيلة تعيش في مختلف أنحاء العالم، ولكنه هو الوحيد الذي لم يذكر في القرآن الكريم، في حين أن البعض يؤكد أن الطير استخدمها سيدنا إبراهيم عندما أمره الله عز وجل أن يأخذ 4 من الطير ويذبحهم، وبأمر الله عادوا للحياة مرة أخرى. ولكن ما هي الحيوانات التي يجوز قتلها؟ هذه الحيوانات هي الغراب، الحدأة، الفأر، الحية، العقرب، والكلب العقور، والسبع كالذئب والنمر والأسد وغير ذلك.
إضافة إلى الحشرات المؤذية التي تسبب الضرر والأذى كالبعوض والذباب وغير ذلك. عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: 5 من الدواب كلهن فاسق يقتلن في الحرم: الغراب والحدأة والعقرب والفأرة والكلب العقور. وعن سعيد بن المسيب عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: 5 من الدواب كلهن فاسق يقتلن في الحرم: الغراب والحدأة والعقرب والفأرة والكلب العقور. سنن ابن ماجه. وعن أبي سعيد الخدري قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الهوام من الجن، من رأى شيئا في بيته فليحرج عليه 3 مرات، فإن عاد وإلا فليقتلنه فإنه شيطان. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: اقتلوا الحيات وذا الطفيتين والأبتر فإنهما يستسقطان الحبل ويلتمسان البصر. قال: فكان ابن عمر يقتل كل حية وجدها، فأبصره أبو لبابة بن عبد المنذر أو زيد بن الخطاب وهو يطارد حية، فقال: إنه قد نهي عن ذوات البيوت. ولكن اختلف العلماء في المراد بالكلب العقور، فروى سعيد بن منصور عن أبي هريرة بإسناد حسن أنه الأسد. قال ابن حجر: وعن زيد بن أسلم أنه قال: وأي كلب أعقر من الحية؟ وقال: المراد به هنا الذئب خاصة. وقال مالك في الموطأ: كل ما عقر الناس وعدا عليهم وأخافهم كالأسد والنمر والفهد والذئب فهو عقور. وكذا نقل أبو عبيد عن سفيان وهو قول الجمهور. وقال أبو حنيفة: المراد بالكلب هنا الكلب المتعارف خاصة، ولا يلحق به في هذا الحكم سوى الذئب، فيستحب قتل كل ما فيه أذى من الحشرات كالعقرب والبرغوث. وذهب المالكية إلى الجواز لقول النبي صلى الله عليه وسلم: وقد سئل عن حشرات الأرض تؤذي أحدا فقال: ما يؤذيك فلك إذايته قبل أن يؤذيك. وقد ذهب الحنفية والمالكية إلى جواز قتل الحشرات الضارة، لكن المالكية شرطوا لجواز قتل الحشرات المؤذية أن يقصد القاتل بالقتل دفع الإيذاء لا على سبيل العبث. وقسم الشافعية الحشرات إلى 3 أقسام: الأول ما هو مؤذ منها طبعا فيجب قتله كالفواسق 5، لحديث عائشة قالت: أمر الرسول صلى الله عليه وسلم بقتل 5 فواسق في الحرم: الحدأ والغراب والفأرة والعقرب والكلب العقور، وألحق بها البرغوث والبق وكل ما هو مؤذ للإنسان. أعزائنا المشاهدين، هذا كل شيء. في النهاية لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس الرمادي ليصلكم جديدنا باستمرار. إلى اللقاء.